نبص بقى على الشخير السنورنج. طبعا الشخير دايما بيبقى فيه اوبستراكشن في النيزوفيرنكس، المنطقه الواصله ما بين الانف الى البلعوم. والنيزوفيرنكس دي بيقسموها 3 مناطق. المهم ان ممكن يحصل فيها انسداد، ممكن المناخير ما تبقاش مسدوده، لكن الانسداد في المنطقه دي طول ما انت نازل كده لغايه القصبه الهوائيه. ففي سكريشن، افرازات والتهابات بتسد المجرى ده. لما تسد يبقى مش عارف ياخد نفسه، عمال شخير. وبالمناسبه في بعض الناس لو قفلت بقى وعدلت نفسها الشخير يختفي، وفي ناس لو عدلت المخده شويه خلتها مخدتين لفوق الشخير يختفي. اذا كل انسان بنعالجه، لان في ناس من كتر الشخير بتطفش اللي حواليها. يعني ما حدش يقدر ينام معاه في الاوضه من الشخير وبعدين نقفل عليه الاوضه بالمفتاح، شغلانه جامده يعني. فاذا اي حد عنده الشخير لازم يتعالج. ما هي اللحميه جزء من اسباب الشخير. اللحميه دي عباره عن ايه؟ ادينو تيشو، يعني نسيج بيتكون من الالتهابات بيسد من مجرى الانف للداخل. خلاص. ففي ناس بتحلها ازاي؟ تعمل عمليه تشيل الادينوما، تشيل اللحميه، يحصل لها ايه؟ تكون تاني، يشيلها تاني، كون. انا شفت ناس عملوا اللحميه 5 مرات. ده مش علاج حضرتك. زي الناس اللي بيسلكوا اعصاب، بيعملوا مش عارف ايه في الديسك، بيعملوا مش عارف ايه، كل ده. ممكن الشخير زياده في الوزن، لكن خلي بالك، هو الشخير الزياده في الوزن تعمل ابنيا سندروم، بتعمل توقف النفس، ده صحيح. بس في ناس عندها شخير ومش تخينه. يعني لازم تعرف بس هو شخير ليه؟ لان هو عنده اوبستراكشن او ضيق في ممرات التنفس العلويه. خلاص؟ طيب